مرحبا بكم في الجزء الأول من برنامج هاي ترى شو. إذا كما قلت الحديث سيكون عن بعض المدربين. البداية ستكون عن رونالد كومان مدرب فريق برشلونة الذي أصبح في وضعية صعبة جدا الحقيقة. فريق تراجع بدرجة كبيرة، تراجع قبل خروج ميسي، وزاد ممكن زاد الطينة بلة خروج ليونيل، خروج أفضل لاعب في الوقت الحالي وممكن أفضل لاعب في الفترة الأخيرة في تاريخ كرة القدم. على كل السؤال الذي يجب أن يطرح من البداية كابتن تارخ، هل في تغيير كومان ممكن تتغير أشياء في نادي برشلونة؟ يمكن أن تتغير أشياء نحو الأفضل؟ والله إذا نتكلموا بصراحة أن كومان اليوم، أنا أقول بعد رحيل لويس أنريكي، لماذا البرسا دائما عنده مشكلة مع المدربين؟ كم مدرب بعد لويس أنريكي مر على البرسا؟ 3 4 5 مدربين، والكلهم معناتها أقالوهم بسبب النتائج. اليوم كومان، أعطيني أنا الفريق اللي عند كومان حاليا، أنا أقول أفضل مدرب في العالم لو يدرب فريق البرسا حاليا ما عنده وين يوصل به. ممكن يحسنوا، لكن لا عنده إمكانية الفوز بالدوري ولا عنده إمكانية باش يلعب الأدوار الأولى في الشامبيونز ليج. وقتاش اللوم على كومان؟ أنا اللوم على كومان لما تعطيه فريق جيد، تعطيه فريق عنده إمكانيات كبيرة، تعطيه لاعبين، تعطيه دكة احتياط. لكن اليوم أوكي نطردوا كومان، والبديل شكون؟ وقبل ما طرد كومان شكون البديل؟ وهذه الأخطاء اللي سقطت فيها البرسا في السنوات الأخيرة، لأن المشكلة أن المسؤولين ما قاموش بواجبهم نحو البرسا. اليوم البرسا ما عندوش فريق بصراحة. اليوم البرسا صحيح البداية كانت جيدة، لكن واضح أنه بعد هزيمته ضد بايرن شاهدنا المباراة الأخيرة ماذا تعادل على أرض جمهوره في الدقائق الأخيرة، الدقيقة الأخيرة أو الثواني الأخيرة، عن طريق اللعب أروخ. شاهدنا فريق مشتت، شاهدنا فريق بدون أفكار، شاهدنا لاعبين إمكانياتهم محدودة. ولهنا اللوم أنا أقول على كومان في التصريح متاعه الأخير أمس أو قبل يومين. إيش قال كومان؟ قال لازم نصبر، عندنا مواهب في البارسا. ولهنا يا إما يغلط في نفسه يا إما يغلط في المسؤولين ويغلط في الجماهير. هو أكثر يغلط في نفسه. أعطيني المواهب شكون في البارسا عندها؟ البارسا عندها مواهب، عندها موهبة وحيدة، فاتي مش موجود. يعني هو الموهبة اللي في البارسا موجود، سميش مواهب في البارسا. حتى اللاعبين الشباب اللي شاهدناهم لعبوا في الأسابيع الأخيرة مش هذاك مستقبل البارسا. مش أي لاعب صغير هو مستقبل البارسا. مش أي لاعب أنك تلعب 6 و7 لاعبين وتقول والله ننتظروا. لا، ما ننتظروش وقت تلعب لاعبين إمكانياتهم محدودة فنيا وخصوصا بدنيا. مش ممكن ينتظروا عليك معناتها الجماهير. وقتاش ننتظر؟ وقت نشوف اللاعب كبير ولاعب جيد ولاعب شاب عنده مستقبل. اليوم البرسا، وهذا معناتها ربيع اعطاني معلومه قبل يومين، البرسا من 2011 50 لاعب غادروا البرسا من شباب البرسا من لاماسيا. ماذا يعني؟ وعندها لاعب وحيد هو سيرجيو روبرتو اللي مازال يلعب، والبقيه غادروا البرسا. لماذا غادروا البرسا؟ لأن إمكانياتهم محدودة. اللي غادروا كل البرسا شكون نجح؟ 2 3 لعبوا في فرق كبيرة، في أرسنال، فابريغاس كان يلعب، الكانتارا، والبقية الكل ما عادش موجودين. يعني لهنا التحضير في البرسا يجب مراجعة لاماسيا. هذا هو مراجعة لاماسيا. أولا مش يحبوا الفلسفة نتاع البرسا، اللي أنا نقول الفلسفة البارسا تيكي تاكا هامه جدا، وكره القدم تعتمد على الاستحواذ على الكره والاحتفاظ بالكره، لكن لازم تتطور وتطور حتى في الاقسام السفلى، تطور في مع الشباب، مع اللاعبين اللي يكونوا فيهم لازم يطوروها. امكانيات اللاعبين البدنيه لازم تتحسن وتتطور. لهذا اعتقد انا اليوم كومان اوكي، كومان بكره يلعب، شكون باش تجيب؟ وشنو الفريق اللي عندك؟ شنو حضرت له؟ شنو اللوم عليه؟ مثلا لامبارد
لما غادر تشيلسي اوكي محقين مسؤولين لانه قاموا بانتدابات كبيره ولامبارد ما نجحش. اليوم مثلا بوكيتينو لو ما يتحسنش اداء باريس سان جيرمان في الاسابيع المقبله ممكن، لانه عنده من افضل اللاعبين في اوروبا وفي العالم. لكن اللوم على كومان اوكي يقول لك والله اخطا كومان، يخطا كل مدرب بالفريق هذا يخطا. انت ما عطيتوش لاعبين كبار باش يلقى الحل. اليوم ما عندوش حلول، لعب ب3 لعب ب4 لعب ب4-3-3 لعب ب3-5-2 لعب، ما عندوش حلول. وزادوا المشاكل كثره الاصابات، اللاعبين المهاجمين كلهم مصابين. اعتقد ان كومان ماهوش المشكله الكبيره في البرص، ماهوش مشكله كبيره في البرص. لكن اذا تحب تطرد كومان لازم البديل، والبديل يكون افضل، ولازم تهيأ له وتحضر له. ما تنتظرش نتائج كبيره باللاعبين المتواجدين حاليا في البرص. انت اعطيت رايك، ولكن انا شاهدت كابتن طارق يسجل. كابتن طارق مؤكد عنده تعقيب على ما قلته ربيع، باعتبار كابتن طارق ما عندوش لوم كبير على كومان، ولكن في المقابل ربيع كابتن طارق يقول انه ممكن نوعيه اخرى من المدربين ممكن تنهض بمستوى الفريق وتنهض بمستوى مواهب نادي برشلونه عكس رونالد كومان، واعطى امثله تين هاج، بيلسا، اعطى امثله اللي برزت في الفتره الاخيره. والله شو نقول لك انا، البرسا فريق كبير وفريق بطولات في ال10 سنوات الاخيره وال15 سنه الاخيره. البرسا ما ينتظرش في المدرب باش يحسنوا ويلعبوا المرتبه السادسه او الخامسه او الرابعه. البرسا يحب مدرب يفوز بالبطولات. المدرب اللي باش يفوز بالبطولات كلهم حتى يدربوا الفرق الكبيره الكل. مازال كونتي ومازال زيدان كابتن طارق. كونتي ما يجيش للبرسا، في مدربين نقول لك، في مدربين. انا كمدرب كونتي مثلا مدرب كبير ما يجيش للبرسا، لانه لازم يشتغل البرسا 2 أو 3 بدون القاب، وهذا مش صالح كونتي. هو خرج من الانتر لانه سبب اللاعبين الممتازين يجي البرسا. هذا هو كونتي. يقرا كونتي. البرسا لما تشاهد البرسا حاليا يلعب، شنو البرسا الفرق بينه وبين مايوركا او ختافي او شنو الفرق؟ هو اسمها البرسا والفانيلا، لكن كلاعبين تو تشوف امكانياتهم محدوده جدا وباش يعانيوا مع الفرق الكل. ولهذا انا لما انت نجيب مدرب جديد، شو نقول له المدرب الجديد؟ عندي مواهب لازم تتحسن ولازم تلعب تفوز بالدوري ولازم تلعب الادوار الاولى. لا، تقول له حسني الفريق. البرسا مش هذه البرسا، عقليه البرسا وافكار البرسا وفلسفه البرسا. البرسا يحب يرجع يلعب الالقاب بسرعه. باش تلعب الالقاب بسرعه لازم انتدابات ولازم مدربين ولازم امكانيات ماديه. لابورتا ولهنا انا اقول مش غباء، مش ممكن ان تغير شيء وتحب معناتها الفريق يتغير بالامكانيات هي هذا غباء كبير. مش ممكن صحيح. مش ممكن فريق يتغير بالامكانيات المتواجده حاليا. نحب المستوى يتغير ونحب الفريق يفوز باللاعبين اليوم امكانياتهم محدوده، وهذا قالوا حتى المدرب كومان يعرف الفريق، قال الفريق هذا امكانيات مش كبيره، كان ما ينجمش يلعب الادوار الاولى في الشامبيونز ليج، الدوري لازم ننتظر. ولهذا نقول اليوم ان اولا لازم امكانيات ماديه ولازم انتدابات. شو الانتدابات؟ جاب اللاعبين كلهم اللي معناتها منتهي العقود نتاعهم، هذه انتدابات تسمى ماهيش انتدابات بالنسبه لي. هذا الانتدابات الكل ما عدا ديباي، كلها انتدابات ماهيش بس يستفيد منها البرسا. ممكن اغويرو اللي عمره 33 34 سنه يكمل سنه وسنتين. خلينا نقول الخطا الكبير، شوفوا لهنا فلورنتينو بيريز، انا اليوم خلق فريق بدون امكانيات كبيره. انا اليوم خلق لانه عنده 4 5 سنوات ينتدب في لاعبين 20 21 و19. اليوم في 2021 لقى عنده 5 6 لاعبين صغار حاضرين وجاهزين باش يلعبوا. واحسن دليل شاهدنا المباراه البارح امس بوسط ميدان ثاني، تقريبا وسط ميدان بي احنا نقول، لا كروز لا مودريتش ولا كازيميرو. شاهدنا المباراه لعبها البارح الفريق. هذا الناس تخطط، لانه اليوم امكانيات مش متوفره للريال، قام كل سنه
انتداب اثنين لاعبين شباب لاعبين صغار، واليوم باش يحصد زرع، واليوم بدا الحصاد. ممكن وعرف يختار مدرب، عرف يختار مدرب. كارلو انشيلوتي يعرف يختار مدرب، لانه تشوف مردود رودريجو كيفاش تطور، كيفاش تحسن. تشوف فينيسيوس لاعب ثاني مختلف تماما. يعني الحقيقه في دور للمدرب ايضا كارلو انشيلوتي. طبيعي. هنا ايضا نجاح لبيريز. المشكله يا هيكل ان مشكله البرسا في السنوات الاخيره المدربين لعبوا دور سيء. البرسا كان عندها فريق بعد 2015 في فريق في لاعبين مازال، بوسكيتس مازال، بيكي مازال، لكن المدربين كانوا دون المستوى، مش في مستوى البرسا. لان اختيارات المسؤولين ورؤساء النوادي ورئيس النادي اللي مر على البرسا اختياراته كانت سيئه. كانوا مدربين اقل من البرسا، اسمهم اقل من البرسا، لان مشاكل البرسا انا دائما يختار مدربين اقل من البرسا، وهذه مشكله. عكس الريال يجيب مورينو، جاب انشيلوتي، جاب كابيلو، جاب لاعب مدربين كبار مروا على ريال مدريد. البرسا العكس، رجع اقل من الفريق، اقل من اللاعبين، وهذا اثر. واليوم انا اقول كومان يخطئ. كومان امكانياته مش كبيره جدا، انا اقول في التدريب، لانه ما نجحش كومان كمدرب. وين نجح؟ مع فرنسا شاهدنا، فرنسا مع ممكن المنتخب، مع المنتخب الهولندي في الفتره الاخيره. هذا هو المنتخب، لك مع فرق شويه ايفرتون. لكن انا نقول اليوم اذا تحب تنتدب مدرب لازم تفكر، ولازم تصبر، ولازم تجيب مدرب كبير، ولازم تهيئ له الجو. يقول لك افضل مدرب اللي عنده افضل لاعبين. مين يفوز بالشامبيونز ليج؟ اللي عنده افضل لاعبين. يفوز بالدوري الاسباني والانجليزي اللي عنده افضل لاعبين. مين يفوز بالدوري الايطالي؟ عنده افضل لاعبين. ما ثماش فريق عنده لاعبين متوسطين ومدرب كبير وفاز. اعطيني مره تصير في 50 سنه. لكن انا اقول اللاعبين هم اللي يعملوا الفارق. بطبيعه الحال مع مدرب جيد تعطيه امكانيات كبيره باش يعمل اللي يحب في الفريق، افكاره الكل يترجمها. لكن لما يكونوا لاعبين محدودين بطبيعه الحال افكار المدرب ما تظهرش، ولهذا اعتقد انا قبل ما تفكر في كومان لازم تصبر، ولازم تفكر في مدرب كبير، ولازم المشروع يكون مشروع كبير ومشروع ناجح. اليوم ما ثماش مشروع في البرسا. اليوم الانتدابات الكل، المشروع اهم مشروع بالنسبه لبورتا هو الديون، هو الامكانيات الماديه. هذا اهم مشروع بالنسبه للبرسا الموسم هذا.